ويشبك رموش على ضرواك الجفن، وتشرق شموس بحضن ليلك نهار، وتطفح البسمة على بال المبتلين، الماي يضحك من صدر السفن. من القائد العام لسرب الطيران الشعري اللواء الركن عريان السيد خلف، وصفته بذلك لأنني أراه صقرا مهيبا في سماء القصيدة، إلى شاعرا حمل لواء التراثة في أراضينا، فراتا آخر يجري في العراق، ولون عذب برفقة من قامت له المنصة مدوية. أنا وأنتم والرائع علي الساعدي. الحضور الجميل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضيوفنا الكرام، اسمحوا لي أن أقبل الخطوات التي انطلقت من دياركم إلى دياركم الثانية في مدينتنا، كما هو شرف كبير القراءة أمام الأستاذ الكبير سمير صبيح. إذا ما ناوية تحسين المن باقي يتأمل، زحمة وعمري بالعشرين أدق الباب واتختل، وزحمة بلا مطر كل يوم أرد البيت مبدل. إذا ما ناوية تحسين المن باقي يتأمل، زحمة وعمري بالعشرين أدق الباب واتختل، وزحمة بلا مطر كل يوم أرد البيت نمبلل. يا بني الصراحة تريد وقت والحيل ما باقي، يكظم المستحى وما أقول خصرك عال بوراقي، رحمين الذنب وياك ما تشفع له أخلاقي، رحمين الذنب وياك ما تشفع له أخلاقي. حاكين المسافة تريد تكسر ليش محدودة، ولا حلوة السوالف بيض طوار ابليس مريودة. من مريتي حتى الشيب حل سوالف السودة، من مريتي حتى الشيب حل سوالف السودة. وحير منين ابدو وياك اذا بحكايتك اخضر، يلي تحبين تدلعين يمتى برودتك تحتر. انا بروحي سوالف ليل بس احكيها ما اقدر، الاخرس يحكي كل ما راد بس الحبه ما يسمع، الاخرس يحكي كل ما راد بس الحبه ما يسمع. يا احساسك ظلام وياي يمتى بصبحك اتمتع، انا متاني الشمس وياك من جوا النهر تطلع، انا متاني الشمس وياك من جوا النهر تطلع. اهليله ويلمنا الليل وبدل ماي بجروفك، وابدي من الحجر صاعود لحد ما اوصل زلوفك. اهليله ويلمنا الليل وبدل ماي بجروفك، وابدي من الحجر صاعود لحد ما اوصل زلوفك. وحضنك حضنة التابوت ما خلي الضوء يشوفك. وبطاقة حسب طلب الاخوة. البطاقة الأولى، أتمنى أن ترتفع المنصة قليلا حتى لا يرى الجميع دموع شاعر يتكلم عن حبيبته. غميضة لعبتنا قبل، غميضة لعبتنا قبل، كل مرة غمض والسلف صاحوا حلال القاها، بس مرة منهم غمضت صاحوا حلال وفتحت لن زفة تمشي وياها. غميضة لعبتنا قبل، كل مرة غمض والسلف صاحوا حلال القاها، بس مرة منهم غمضت صاحوا حلال وفتحت لن زفة تمشي وياها. مجبورة للزفة انسبت، صفقت بس ما صفقت لمسات خدي بإيدها. مجبورة للزفة انسبت، صفقت بس ما صفقت لمسات خدي بإيدها. وعمتها لا تبقى تلح، خايف تشمها وننفضح ما تلقى عطرول يدها. والبطاقة الثانية، وين أشوفك؟ وين اشوفك وانت صاير ضحكه بجروف الشواط وصفق الروج على طوله. ارد اشمك وانهي كل شي، شمة الغرقان ماي تاخذ الروح بسهولة، وانا خاف من المصيبة، خايف يحلون شعرك توقع عيد من القصيبه. والبطاقه الثالثة: تطفى الدنيا من اشتاق، اشد العوزي كوم معلوق وابقى لجيتك اتمنى، ولا استغرب من تروح، هو ابليس عاف الله بعد ما شوفه الجنة. والبطاقه الرابعة والاخيرة: الطفل الذي يخاطب والدته في القبر قائلا: يما مرات النجو عرسم رغيف، يما مرات النجو عرسم رغيف، منظر يشبعني هيك اتصوره، اوصل الحد الرسم ويقل مال، استغفر الله هواي وارجع لي ورا، وما امد ايدي على جيبي لو اموت، خاف يخجل جيبي من اتذكره، خاف امدها، خاف يخجل جيبي من اتذكره، خاف امدها وبيها اذل عنكبوت بجيب باني بيوت ما اريد اقهره. شعراء اللقاء عموما شعر جميل جدا وقصائد كبيرة، لكن علي اختلف باللون، وعلينا ان نضع بصمة ان تكون. تحدثت قلت لك قبل شوي في بداية الامسيه، قلت لك 6000 شاعر الان، بس الالوان قليله. فالاخ اسمه علي السعدي حبيبي جميل جدا، هذا اللون اللي تكتب به جميل جدا، وانت شاعر والكل يقرأ شعراء، واتمنى اشوفكم بقوافي ان شاء الله اقرب فرصة.